Sophia, Fink, depuis tout à l'heure je t'appelle. يلا استنى الصباح هادي ما نعسيش ولا مالك. ملي دخلت للدار وانا مقاتل مع لو ديسك دور ديال دريس. Il est super sécurisé et il est pas connecté au serveur. وشنو درتي؟ مشيت sur place على رجلي. كيفاش؟ Tu es rentré par effraction dans la société واش حماقيتي؟ En brouillant leur système de sécurité infaillible. Et j'ai tout copié sur le disque dur. شنو لقيتي؟ J'ai pu geler les transferts et bloquer tous les comptes. شحال كانت لا dernière transaction؟ Sophia, ماشي في تليفون. خصني نتلاقى بك. دابا؟ دابا. مازال تا ما غسلتوش. J'ai verrouillé le disque dur et sécurisé. خصني نعطيه لك فيه كلشي. هادشي اللي كدير فيه راه صعيب. واش عارف راسك اش كدير؟ إلا كل واحد فينا بقى ساكت ومخلوع حتى حاجة ما غادي تبدل وغادي يبقاو دايما دايرين ما بغاو. انا خايفه عليك غير انت. مشيتي بعيد بزاف ما غاديش يدوزوها عليك هاد المره. لا صوفيا، أنا اللي ما غاديش ندوزها لهم هاد المرة. غادي نوري للعالم شنو هو الوجه الحقيقي ديال السي دريس. كريم عافاك فكر شويه وما تزربش. صوفيا، شفتك بحال بغيتي تخوي بيا. انا معاك ومن ديما. غير ما كنتش كنتخيلك كتوصل حتى لهاد الدرجه. فين نتلاقاو باش نعطيك لو ديسك دور؟ Dans 30 minutes dans le café habituel. Ok, excellent. À tout de suite. Ok, à tout de suite. صوفيا، غادي نتعطل عليك واحد شويه. ملي خرجت من الدار واحد الصاد ديال دريس تابعني. نتلفو نخلط عليك. لا انا اللي غادي نجي عندك. صوفيا، انا ودرتو. انا جاي عندك. صوفيا! صوفيا! جاوبي لي شنو راك؟ صوفيا! صوفيا, ils ont pris le disque dur! Sophia! Sophia! Sophia, aide-moi, ils sont en train d'attraper mon camp! Sophia! Sophia, mais qu'est-ce que tu fais? Ah, on est nerf, Sophia! بنتي الله معاك ياك لاباس مالك رجعتي اش عندك صوفيا رجوع لها بنتي اجي تكلمي معايا قولي لي اش واقع بنتي الله يهديك حلي نهضر معاك حلي بنتي راه منين جيتي والتليفون كيصوني وهذا الشيء راه مهولني عليك صوفيا راه ما عندك علاش تخبي عليا انا راه امك وبحال صاحبتك واللي تقالت عليك خففت عليا ايوا حلي بنتي الله يرضي عليك خليني عليك ماما من بعد نعاود لك كريم يكون صوني عليك شي 20 مره Sidris, l'une des personnalités les plus actives et dynamiques sur le plan social et associatif. Sa modestie et son dévouement pour les causes de son pays l'ont rendu très populaire. العفو العفو هادشي اللي كنقوموا به غير واجب المجتمع عطانا الكثير ودابا جا الوقت باش نردوا له غير شويه غادي تسمحوا لي غادي نسحب عندي اون اورجونس غادي نخليكم تكملوا مع مادموزيل ايمان هي عندها المام هاد الشيء اكثر مني Je vous souhaite bon courage. Et encore une fois, merci pour votre intérêt à notre humble personne et à notre société.
Alors فين وصلتي؟ J'ai essayé pas mal de pistes. C'est un code spécial. Très compliqué à trouver. Mais c'est un ingénieur comme toi qui l'a mis. Il est plus facile de mettre un code que de le trouver. Oui, Sidi. مازال ما دازوش الفلوس. Tout va bien, tout va bien. Qu'est-ce qui se passe? On a juste un petit problème qu'on va régler rapidement. C'est quoi ce délire? C'est le système de banque qui bug et عندنا 24 ساعة ونكونوا قادين المشكل. دريس هادشي ما فيهش اللعب 24 ساعة. Non, non, même قبل. غير بغيت ناخذ شوية ديال لا مارش. Sophia Sophia, Jaoubini Sophia Jaoubini, qu'est-ce qui se passe? Sophia, réponds-moi. شنو دابا غادي تجي ولا لا؟ كيفاش غادي نجي لصوفيا؟ انا قدامك. شوف الله يخليك، داكشي اللي وقع لكريم وداكشي اللي شفت بعيني راه خايب بزاف. سي تو فو جو راه سي با البون مومون. صوفيا عافاك تسنايني، ما تسمحيش فيا. غادي ناكد لك انني كنشوفك ولكن ما كتشوفينيش. عافاك تسنايني. صوفيا صيفط لك صورة في الميساج، شوفي عافاك. Sophia, t'as d'abord. Sophia, tu es la seule personne avec qui je peux communiquer. Parce que tu es le dernier numéro que j'ai composé. S'il te plaît, Sophia, aide-moi. Je comprends plus rien à ce qui m'arrive. Aide-moi, s'il te plaît. ما j'arrive pas à croire à tout ça. شفتك بعيني حتى انت وداروك في الكفر. يلا كنت غادي نعيط للبوليس وانت عيطتي ليا. Sophia, عقلتي من والدي ماتوا. كنتي الوحيدة اللي بقات بجنبي. Tu as cru en moi et tu m'as aidé. S'il te plaît, Sophia, j'ai encore besoin de toi. Crois en moi et aide-moi. عافاك Sophia, تيقي بيا. Est-ce que tu as bien vérifié le nouveau système? هاد المرة نسى اللي غادي نعلق من رجلك إذا لقيت لا موindre faille في لا سيكوريتي. راك شتي بعينك يا سي ادريس. ما كاينش اللي يقدر يوصل لك دابا. انت بوحدك اللي تقدر تحل وتسد الباب. صافي يا سي ادريس. إلي فيكسي. صافي سير انت. أنا غادي ندخل الكود. صوفيا شفت الكود ديال الكوفر فور اللي فيه لو ديسك دور ولكن ما نقدرش نحلو. علاش؟ كنحاول نقيس لي زوبجي مي سي امبوسيبل. سي امبوسيبل دو لو ريكوبيري الوغ. ما حتى كاينه الحياه كاين الامل. حياة je suis pas si sûre pour toi. Mais pour toi c'est encore le cas. Et c'est ce qui nous sauve, alhamdoulilah. Karim Karim. Je pensais à une solution et j'ai trouvé. Bonjour. ياك فهمتيني؟ Sidris, bonjour. Sophia, animatrice Hit Radio. Cédric n'a pas le temps. Sécurité. Ça va Iman. Laisse la demoiselle s'exprimer. شحال بالخطر لا صوفيا. بغيت نعرض عليك سيدريس ليميسيون ديالي يديك معانا ليميسيون دو موند اسوسياتيف كما كنعرفوا كاملين vous êtes une fierté nationale في l'engagement associatif et social. العفو. كنت صنت ليميسيون ديالك ملي كنكون في الطوموبيل. البارح هضرت على المبادرة ديال ديري يديك. C'était sympa et très intéressant comme débat. داكشي علاش بغيت نعرض عليك ليميسيون ديالي وتشرفنا في الاستوديو. Excusez-moi, c'est pas la bonne. نجي لا علاش لا. أنا اللي غادي نتشرف ندوز مع une animatrice intelligente et très charmante comme vous. وفوقاش؟ غادي نشوف لاجوندا ديالي ونعيط عليك. À très bientôt alors. Très bien. Sophia, tu récupères l'oreillette qui est sur la table. Ça nous permettra de communiquer beaucoup plus facilement. C'est bon, elle est connectée. Prends ta carte de visite, pose-la sur le support en verre et insère-la dans le robot scanner.
Le robot scanner a identifié 2 empreintes digitales différentes, la tienne et celle de Driss. Sélectionne l'empreinte de Driss et envoie l'impression. Va récupérer le pouce. Et fais gaffe à ne pas laisser tes empreintes sur le pouce. Attrape-le par le support. Ça ressemble à ça, le pouce de Driss. Sophia, on n'a pas le temps de rigoler, on y va. Sophia, ردي البال، خاصهم يكونوا les empreintes كاملين. Ça marche pas. Réessaie et pose ton doigt doucement. Ok, c'est bon, ça marche. Tu dois récupérer la clé. Elle est dans le premier tiroir. Fais vite, Sophia, fais vite. Sophia, compose le code hashtag 0511. Hashtag 0511. C'est bon, c'est ouvert. Vite, Sophia, prends le disque dur. Fais vite, Sophia, fais vite. Je n'y arrive pas. Il est fixé. Réessaie encore, Sophia. اش تديروا هنا؟ لك جنون امين وانا هكا ميز غير بوحدي شي قاعد زناقي كاع درت فيهم لقيت ما ندير. قول لي كيفاش متي؟ كسيده كانت فيها العياقه بزاف تنطير اخوك ميكانيك عندي مع الحديد عمرني ما نويت تجي فيا ساعه الحديد غدار ما عندوش صاحب والله ما زيرتي معاه وخديتيه بالعقل تيغفلك. ماشي غير الحديد اللي غدار، حتى بنادم. قول لي ما كنت مع دوك المقندفين اللي جمعوك؟ كيفاش فراسك هادشي؟ ويلا قلنا لك ما كاين ما يدار اما النهار اللي متي وانا حاضيك ولاني بان لي عندك حساب كبير مع دوك المقلضمين اللي لاحوك في الكفر. الحساب ماشي معاهم، مع الباترون ديالهم، اما هما غير تينفذوا الاوامر بالعقل. واش معاك جمعه نيتا فريكس قيتي فيا. شتا شنو طرا؟ اش طرا كاع ضربتي الجورنال ويطير ليه كون غير خليتينا شفنا الصفحه ديال الوفيات شكون اللي مات اليوم. وانت جاتك عادي انني نقص الجورنال ويطيح ليه. اسمح لي ولكن الا قصت الجورنال نقدر نقص بزاف د الحوايج اخرين. وياه بزاف ديال الحوايج مثلا انا راه والله شديت واحد النفاخه طايره لواحد البروج. على فايت لي قصتي ولا حركتي شي حاجه. ولكن خاصك هذاك الشيء ديال لونطرينمون فهمتيني. الا درتي معايا مزيان نعلمك بزاف د الحوايج مثلا شعل التلفازه الا ما كاين حداك حتى شي واحد ولا بغيتي تصفق في شي ماتش يكون واعر ولا تكونوا شي واحد وهي غاده. كيفاش تدير؟ ايوا ما تسرفش عليا انا راه عامين عا باش فهمت انت باغي به فيه راه مازال ميت صغير مازال خصك تقدم باش تفهم كل شيء وليني ما تخافش وافي معاك كون هاني. هاد القضيه مهمه بزاف عندي ضروري خصني نعرف كيفاش درت لها ضروري. وما ديرش لي البلبال على الجورنال هنينا صاحبي شو تفرج كاع بنادم تيجري كاع ما جايبين الدنيا اخبار ومنظار فيهم. دابا حتى حنا كنا هكا تمنظر ضروري خصني نعرف كيفاش درت لها ضروري. واش انا مخدم معايا بنادم ولا حيوان ولا شنو؟ بنادم اسي ادريس بنادم. ولا نتوما بنادم وكتفهموا كيفاش ليستوار ديال لا ريكونيسونس ديجيتال كتقول بلي انا كنت هنا البارح وانا ما دخلتش؟ يقدر يكون السيستم مازال جديد وكيبوكي. نتوما اللي بانتو ليا كتبوكيو ما فاهمين والو حالين فمكم بحال البهايم. تقدر تكون جيتي بالليل راه كتجي وكتنسى. غادي نعلق والديك مرموش عينيك نوريك جيت ونسيت. شوف الا ما جبتوا ليا شكون اللي دخل البيرو ديالي البارح غادي نصيفط والديكم بجوج يتعاود لكم الفورماتاج فهمتوني؟ يلا خبروا لي دابا وجهوا لي. Oui, Igor, tu viens tout de suite. C'est urgent. D'accord. صوفيا Oui. ما عرفتش واش هاد الصحفي اللي كيكتب على دريس صحفي نيت بصح ولا غير طلب معاشو. ما فهمت والو في هاد الارتيكل. ما تنساش بلي دريس كيعرف مزيان كيفاش يلعب لعبتو. بزاف ديال الناس غالطين فيه. ما عمرك ما تخليهاش نوطر عليها. ديما. قضيه غريبه بزاف. Tu m'étonnes. هادشي كله انت اللي فيه راه غريب. جي بي توشي ان جورنال. Sérieux? Très bonne nouvelle. هي غادي تقدر تجيب لينا الديسك دور. نو سي امبوسيبل. باقي ما كنقدر نتحكم في الحوايج. وكيفاش قصت الجورنال؟ انت شتي هاد لاطاف غادي نحاول نحركها. شوفي شي حاجه ناقصاني ما عرفتش شنو واقع. ناقصك انك تصنت لي وتبع كلامي. اسكت اصاحبي. شنو قلتي؟ لا والو.
قلت كاع الا وصلت لو ديسك دور ما غاديش نقدر نقلبها من بلاصتو علاش؟ حيت ضروري خصني لو كار ديالي. Et c'est quoi la relation entre ton corps et le disque dur? بور ديبلوكي لو ديسك دور ضروري خصها لومبرانت ريتينيان ديالتي. واعره عندك هادي. داكشي علاش ما قدروش يحلوا الديسك دور. انت هادي مجدتي فيها، برافو عليك. ولكن خساره ما كنتيش عارف راسك تفرق مع راسك. عرفتها صوفيا، وضروري خصني نلقى راسي وخصك تعاونيني. Il nous faut l'œil de celui qui a codé le disque. Comment ça, l'œil? Il faut l'œil, car le disque ne pourra être déverrouillé qu'avec la reconnaissance rétinienne. سيروا جيبوا لي لو كور ديال كريم دابا. صوفيا، عقلتي على مول لاسورونس اللي عطاك كاع لي زانفورماسيون؟ عنده 35 ans plus ou moins وصوته عادي. داكور. غادي تدخلي لو سيرفيس ديال انوي بدل صوتك وغادي تقلبي على شي صوت كيشبه ليه. Et après, tu contactes le propriétaire de la voiture. D'accord. لا خليك اسيدي واش انت هو ولا فاتور يماتريكولي 31289 H6. يا سيدي راه يومين هادي باش ديكلاريت عند البوليس سرقوها ليا. شكون انت ولاش كتسول؟ انا سيدي من لاسيغونس ديالك عيطنا ليك باش نتاكدوا من الخبر ونصحوك باش علم لاجور. ديالك قبل ما تقعد 48 ساعه. ولكن انا ما مسوليش على السرقه في لاسيرونس. دوماج كون راح نعاونك باش تلقاهم ولا عاودناك فيها. سمح لي عافاك عندي كليان واحد اخرى. خاصني نقطع. وهذا علاش اش عرفوا. Allô, Sophia? Oui. Trie le registre des déclarations de vol. Maintenant, tu as accès à toutes les déclarations de vol du mercredi. شنو؟ شي خطير اللي كديروا فيه، يشدوكم البوليس يديوكم الكاشو، تبردوا بجوجكم. تتهاكيو البوليس، بغيتو تمشيو في خلا. انا ما معاكمش. جنوب ما شفتوني ما شفتكم. وفي انت ميت، ما كاين اللي يديك العكاشه. اللهم نموت اخويا ولا نمشي لعكاشه. كريم ما عمرك كتهضر. لا والو، قصه اخرى هادي، حتى المره الاخرى ونعاود عليك. سي بون لقيتها. فوغيغ الحي الحسني. اكسلون، يلا نمشيو. دخلنا عليك بالله، ما تخليوناش نرتاحوا شويه. من هنا لهنا بزاف اصاحبي. انت بنادم ما تخليوش يموت حتى في راحته. وناري الاراره حتى في الموت. ولا لا. الو صوفيا، عماد وفؤاد جايين موراك. غادي نشوف كيفاش نعد لهم. سيري قلبي على الطوموبيل دغيا. اش هادشي؟ ياك مجنون تاني. شنو مجنون شنو نولك حل؟ قلب معايا. ناري ونشدهم. اجي معايا لهنا اجي. Sophia, je suis déjà dans la voiture. D'accord. Je t'attendais. Démarre la voiture, vite. يا با تكلي. بلاتي نشوف كيفاش ندير نديماريها. ولا لا، تتشفروا الطوموبيلات. دابا الا طلبتوني ولا غلبتوني تواضع وغادي نعتقكم. ماشي الوقت ديال الهضره الخاويه دابا. شتي دابا وانت خسرتيها معايا وانت عارف بلا بيا راه ما تقدر دير والو. Super. Ça y est, je l'ai trouvé. كلاس مون فخير. طنطن 4 جيجا كاين يسرسر بك. ولا لا. Tu vas me lâcher maintenant? Mike, qu'est-ce qui se passe? التليفون ديشارجا ليا. خاصني ضروري ندوز للدار نجيب الشارجور. ما عندكش الشارجور ديال لا فواتور؟ لا خسر ليا. ان توكا كان خاصني نجيب اون روشارج زين باش نهضر معاك مرتاحه. صوفيا، عافاك حلي الكفر. ما نقدرش نشوف الكار ديالي. جو كومبرون. حتى انا صعيب عليا بزاف. حلي عافاك. بعيدة إلا شدونا البوليس مشينا فيها. جوج الحوايج تيخلعوني، الكوميسير اللي عندنا والموجة ديال البحر اللي صرفقك فيهم كتصمك ما كترجع تسمع على سيمانة. صافي قولي. ولا لا.
ولالي والله سي دريس ما عرفنا كيف خرجات حتى ديمارة الطوموبيل تا وزادت. شنو قال لكم الاساس؟ قالت لي صحفيه خدامه في غاديو ودايره تحقيق على السيارات المسروقه. ما هي زوينه وبوكوسه وكتعرف تهضر، هضرت مع دوخاتو ودارت اللي بغات في الاخر. ايوا دابا ملي القضيه فيها مادموزيل صوفيا دابا عاد غادي يزين اللعب. مادموزيل صوفيا، شكون معايا؟ اسمحي لي زعزت الراحه ديالك، وانا عارفك ما شاء الله ما كتساليش من التحقيقات. دزنا عندك للدار وما لقيناكش، قلنا ناخذ معنا شي حاجه اللي تفكرنا فيك، ومن هنا جيت زورينا. اش كتقول؟ على من كتكلم؟ والديك ربطتهم وجبتهم معايا. لا والدي لا ما داروا لكم والو، ما عندهم حتى علاقه بهذا الشيء. ما تخافيش، ما حسوا بوالو، خدرتهم وجبتهم مرفوعين. ناس كبار وتحتهم على قد الحال، غادي يموتوا غير بالفقصه والخوف. ظريفين مساكن، استقبلونا وجدوا لنا كاس داتاي مشبشب. خليهم عليك عافاك ما تقيتهمش، حرام عليك والدي لا ما ذنبهمش. بلا ما تغوتي، الغوات ما ينفعك بوالو. جاي ندير لهم رقم 7 مساحة القناطر قريب الكارير ولاد الجبيهية. وعندك تعلمي البوليس، فؤاد يتقلق وعزيز عليه يذبح ويشرح. مالك سكتي، والديك يتسناوك. ما كاين والو، ما لقيت والو. قلت لك بلاش الكوميساريه ما تلقى والو. سي بون تو مستريس. لا لا تندخل لهنا تنبدا نفيبريها بوحدي. اش تدير؟ تتصحب راسك فاكونس هنا ولا مالك؟ كنلعب باش نخوي دماغي وما نبقاش معصب. والله الا زوينه عندك هذه، تتلعب باش تخوي دماغك وما تبقاش معصب. وشنو هي هاد اللعبه؟ الزحام لو جو اللي في لاعبين ديال انوي. ما عمرني سمعتها، انت نعرف الناس يلعبوا في التيرانات، في البحوره، في الجرادي، في ديورهم، وانت تتلعب في الكوميساريه. وراك علامه جنون. كريم نيري الكوميسير. بركه من هذا الحماق ديالك، دير لينا فيها فيلم ديال الخلا، بحال الا ما عرفتيش انا الكوميسار ما يقدرش يشوفك. انا يشوفني ولا ما يشوفنيش، هذاك الشيء ساكن ليا في العظام ديالي من الصغر. كنموت نمشي حاجه سميتها كوميسير ديال البوليس. الكوميسار ديال البوليس كيعاون الناس، الا ما درتي والو ما عنده ما يدير لك. انا راه كانت الوالده تتسخرني، نجيب ليها الخبز من الفران، تنقطع عليها غير دغيمات من الوصله، تتبقى تحلف عليا، تتقول لي والله نشدك تنديك الكوميسير يهرس لك هذوك السنان. داك الشيء راه كابر معايا في لا بسيكولوجي ديالي. لقيتو. اهلا صوفيا. تفدني، كاين والو. انا بغيت نعرف شنو كنتي كديري في الفوريال، واش من علاقه عندك بالطوموبيل. بغيتك تعاودي ليا كلشي دقه دقه بشويه عليك. ما بغيتك تنسي ليا والو، تعاودي ليا كلشي. اش من علاقه عندك مع مول الطوموبيل، اش من علاقه عندك مع الاساس والفوريال. والو غير كنت كنجمع دي زانفورماسيون بور ما كرونيك على الطوموبيلات المسروقه. فؤاد وجد لي الدوزان ديالك. هي الاولى خويا العزيز. شوفي انتيا، داك الكلام الراديو ديالك ما كياكلش معايا. ولا لا زوينه عندها هاد الموسيقى. ما عرفتش علاش ما كتجاوبش. تكون تلقاتها وبركات تتفوج على راسها، ولا نساتها وضرباتها بشي نعسه، ولا كتدوش ولا كتغدى. عرفتي توحاش هذوك الطواجن ديال السردين بالخضره، تندير ليه مطيشه وبصله، تنموت على هاد الموسيقى. يا اما تقولي لي فين كاين لو كور ديال كريم، يا اما انتي وهاد البابا العزيز ديالك غتلحقوا عليه فين ما كان. C'est bon. Je vais vous dire où est le corps.
شوف اللعب ما معناش حركه هكا ولا كذا نشرحك ونخليك هنا. S'il te plaît, tu le fais mal. غير بشويه على يديا. انت اللي تزيري معايا، ما نخرجوا من هنا حتى نخرجوا معنا للكاخ. الله يخليك، ما جبركمش واحد السيد ميت هاد اليومين سميتو كريم. هو كاين في لامور. ايه خويا العزيز، تفلى عليا، هذا ماشي كريم لينا. كريم واحد اللي كنعرف، سرقات لي طوموبيل وكان غادي يدوز معايا في ليميسيون ديالي، هو هذاك اللي في لامونك الثق بيا. نثق بك، نثق بك، وغتفرجي معايا في ليميسيون ديالي حتى انايا وغتعجبك. خويا كما كتقول الحقيقه راه بانت ليا نيه. زيدي قدام. ياك ما تكون دوشات ونعسات، ولا واقيلا تطيب الغدا، ولا واقيلا تطيب مسمن، ولا نسكت وننيك. كتضحكي علينا، كاش تدخل قروده، انا نوريك الضحك مزيان، الضحك حتى تجري. لا لا راهي ما تفهمناش في الهضره. قدامي، ما التليفون كيسمع، شكون عيط لك دابا؟ ما عرفتش شحال التليفون عندك، شوف بعينيك. تسطي عليا، التليفون ديشارجي. داك اللسان اللي راه نقطعو ليك، ساو كاين برنامج هنا ماشي الراديو، هنا تقري ولا ما قريتيش غتندمي على حياتك كلها. نعم السي ادريس، الامور كلها تحت السيطره. هي حدايا، جبتها هي ووالديها، دروقيتهم وجبتهم معايا. كيفاش؟ بركه من الله الدراري، قتلوا لي الزمر باش تهضر بالهلاك زيه ليها. هاتقر السي ادريس، هاتقر، الا حنا كنلعبوا هنا. يلا طلقوا راسكم، ذبح وسلخ ولا غادي نبدا بك انت الاول. ما نقتل حتى حد لا قرات، ولكن ما هضراتش الله يرحمهم ويرحم والديها. دريه صغيره جالسه تشطح فيكم القروده، الله ينعل اللي رباكم، رجال ديال الكرتون. دابا شويه يكون عندك خبر زين ان شاء الله. يلا طلقوا لي الفراجه بركه من التمردين. واخا سي ادريس. كيعجبني البرنامج ديالك، كيعجبني واحد البرنامج واحد اخر ديال داك الجزار، عرفتيه؟ اللي كيعلم الناس كيفاش يفصلوا الحولي. تعلمت منه بزاف ديال الحوايج، نفصل وندبح ونسلخ ونعزل الهيدوره من اللحم. يلا دغيا قبل ما نتكرفسك على الذبيحه ديالك. بواد فوكال، ما يمكنش ما تجاوبنيش. غتكون وقعت لها شي حاجه، غتكون حتى تاكل شيبس ولا كوب كورن. عرفتني محتاج لها ونقدر نعيط عليها في اي لحظه. بحال والو تكون ما بقاتش حاملك، تتشوف منك المشاكل. ما كاين لا سينيمات لا ريستورات، غير السبيطارات والكوميساريات ولا فيراي. انا اللي ما بقيتش حاملك، لا نشوف كنسمعك. هو سكت وشوف واش دير دابا، راه انا اللي بقيت لك. اما صوفيا بح داها البحر، هي اللي طرا غدارات، راه اللي بغا يتيق فيهم. وزيدون ما صالح لوالو، بنادم ميت. كي دير دابا هي في العماريه، تبقى تضرب بوحده بحال المستيق. سي بون، جي تروفي، جو في لا جيولوكاليزي، غنقول لك فين هي. الا عرفتيها فين كاينه نعرفك اوعر ميت تشوف المود ديالي. قروده حنا هنا، شتي فين وصلتينا؟ راه الا شي كيتو راه شي حاجه نقطع على اللسان هنايا. اعتقد صاحبي اللي صالوبارتي تعدى ولا لا ديالك. حسيتي باش حسيت؟ ما حسيت بوالو، واقيلا الهونغار خاوي، غير الناموس والكراد. ما بغاش، انا نعطيك الليل نيجي. ها ريوغا. ولا لا مرحبا مرحبا. الصالوبار بيان جوي فريكس، ضربتي سا ميغ تتفزع. اش درتي ليه؟ اش وقع؟
دابا نوريك شكون انا. ولا لا صفي قول لونترينور ديالك يعلم كلشي. بيس فريكس. غير سمح لي يا سيدي، هادشي اول مره كيوقع لينا. داكوغ داكوغ. بغيت انا غير نعرف كيفاش مرا دارت فيكم نتوما بجوج هاد الحاله؟ واش هي سبع وانتوما نهجات؟ والله ما عرفت ما نقول لك اسي ادريس. خاصك تقول لي شكون. الا كانت بوحدها خصني نعرف، ولا كان كاين شي واحد كيعاونها خصني نعرف. دوي وجه الخساره، راه تمشي ديكلاري لينا في البوليس. في الحقيقه عرفنا وما عرفناش. هذه هضره خاويه، كيفاش عرفتو وما عرفتوش؟ الجنون اللي معاه ولا صحاب الهونغار ما حملوناش، هما اللي جراو علينا. راك متخربيق. سيروا تبعوها وما تفلتوهاش من يدكم قبل ما سلم بينا، وجيبوها لي باش ما كان حيه ولا ميته. ولكن اسي ادريس ما كاين ولا كاين ولا والو، يلا وسيروا. مشكله هذه، مرا صالخه ليا جوج ديال الوحوشه وما راضيينش يقولوها. الجنون لا واش الشياطين. هاد العريه كامله فيك، بطل ابطال هوليوود. شويه وصافي. اش من شويه وصافي؟ ما خليتي لي سوبر هيرو امريكان فين يبانو؟ مون سوبر هيرو. كي بقات بنتي العزيزه ارتحيتي شويه؟ اش خباركم يا بابا؟ الاحسن برا. شحال هادي ما درنا شي سياسه بحال هكذا. السيستوار على نيت. كي بقاو لاباس عليهم؟ الحمد لله، جايبين الدنيا اخبار. من الاحسن تخليهم خارج من هاد القصه. غنحاول، ولكن هاد الفيلم ديالك ما بغا لا يتسالى. خاصك تجي لعندي لوبيتال باش نخرج لو كور ديالي. اللي قلت ما كتسالى حاجه حتى كتبدا حاجه اخرى معاك. الله يستر وصافي. خليك ديما في راسك ان هادشي كله في مصلحتنا ومصلحه بلادنا صوفيا. انا معاك، ولي ليها ليها. عرفتي يا فريكس، بلا ما دير الميسكيلاسيون تدير اللي بغيتي، تدخل وتخرج كيما بغيتي وتهز اللي بغيتي. وايماجين تدخل ليكيب ناسيونال تولي انت هو انترناسيونال، تجيب لنا لا كوب دي موند. واش شفتي اللي شفت؟ شفت ناري ما عرفتش هادشي. بسم الله الرحمن الرحيم. ما تنساش انا راه لونترينور ديالك، تبع الخطه تربح. الو سوسه؟ كريم ما قدرش نجي دابا، داك جوج نساخيط مازالين تابعيني. يلا دخلت لواحد القهوه باش نتخبى على ما يمشيو. صوفيا؟ لا صوفيا. فين هاد الغبور؟ اكسكيوز موا. اهلا ساره، اش اخبارك؟ صافا؟ فين هاد الغبور اختي؟ ما تعيطي ما تسولي ما والو، ياك ما لقيتي شي خدمه وحده اخرى؟ شتك ما كتجاوبينيش، ولات فيك العياقه؟ لا والو، غير مع واحد لافير. واحد لافير معايا انا صوفيا. تعرفتي على شي واحد ياك وغادي تزوجي، كتوجدي العرس بلا خباري زعما. صحابك ما نعيقش بك. كون غير كان داكشي اللي في بالك، واخا ما باليش في الزواج. زعما كرهتي. مع من كدوي الجنيه في التليفون؟ شتك كطلي تعطل عليك ياك؟ شكون هذا؟ شو سميتو؟ شحال عنده من عام؟ وفين خدام؟ عنده خوه؟ عنده صاحبه؟ صوفيا بغيتي تعرفي كلشي؟ كلشي. تبعيني. محاشة جد اولالا ديالك خلاتنا بلونطين هنايا، بقينا نتسناو. شكون انت؟ فين صوفيا وعلاش لابسه حوايجها؟ شويه خويا خلعتيني. صوفيا سلفتني حوايجها باش نلبسهم، بغيت نعجب خو خطيبها، وانت مالك علاش كتسول؟ انا ما مالي والو، انا باغي صوفيا. صوفيا مخطوبه، وحل عينيك غير شويه ويبان لك ما احسن. ياك ما انت هو خو خطيبها وشد فيا، ياك انت هو خو خطيبها. شوف انا ما تلقاش معايا المشكل، انا باغا غير ولد الناس نكمل معاه حياتي وصافي. والله يجيب لك هذا ولد الناس، وريني فين مشات صوفيا. واخا ما يكونش ولد الناس كاع، مالوش بغا يكون ولد جنون، المهم راجل وصافي. ياك ما بديتي كتغير ياك. الرجاله ديال اخر الزمان. لكن ملي تعيطوا ها؟ حتى انا باغي نتزوج صافي. بصح سلام. سوربريز، ولالي ديالك تبدلات عليا كلاس. زيانت البوكوسه ديالك، ما بقاش تلبس هذوك اللون ديال لي كاميليون. الو صوفيا،
كيفاش بقيتي؟ سافا كنحاول. اسمحي لي على هادتك معايا. على بك راحه سيدي، غير يلا. اسمح لي يا سي ادريس، والله ما عرفت فين نخبي وجهي منك. ما كنشوفها كتفلت لنا، دايره كي الزواق. كل ما كتقول شديت ليها كتعاود تفلت لك. واخا صافي انا غادي نشوف ايغور يطلع علينا فينا هي. لا سي ادريس، اتهنى. انا اللي نتكلف بهم، منين شدنا نخرج من القديم والجديد. انا غادي نعيط لكم، خليكم بلاصتكم. اجي عندنا شويه د الوقت. اش بغيتي بالوقت؟ نرجع عند صاحبي تنحقق معاه نشوف شنو تحت راسنا. وتكمل. ما غاديش نمشيو لامورك. عندي لك واحد الخبيره باقا في مكتب. ديما اجي معايا وغادي تفهمي كلشي. قولي عافاك، درني راسي فين غادي؟ قول لها جونوم راه غادي يسكت ليها القلب، عندها القلب فراجيل. كريم ندير الكوما. كريم علاش ما قلتيش لي بلا راك مازال عايش وراك غير كوما؟ حيت ديك الساعه اهم حاجه كانت عندي هي نفكك من دوك المجرمين. كاينه حاجه اخرى سكتنا، ما عنديش الوقت دابا. ما نقدرش نخرجك في هذه الحاله. ضروري الا بغينا لي زومبرانت ريتينيال. ما يمكنش، الا خرجتك غادي نعرضك للموت. مادام عايش كلينيك مو خاصك تبقى هنا. كيفاش دابا؟ درنا هادشي كامل على والو. ما تقولش والو، الا بقيتي عايش هذاك هو الربح الكبير عندي. الامل قليل في الحياه. الا مازال الروح كتطلع وتهبط راه كاين امل. بغيت غير نقول لك، قول لي شنو؟ انا هو هذاك البوغوس اللي مجبد حداك ما ميتش غير كوما. هذاك الشيء علاش مكونيكتي انا وياك. هادشي علاش مصدقني؟ لا بغيت نقول لك هذاك فؤاد وعماد وجوه بعدا دخلوا للسبيطار بقاو بوصلوا ليها. صوفيا، عماد وفؤاد داخلين للسبيطار جايين عندك، خاصك تمشي بحالك دابا دابا. Igor, tu peux me dire exactement où il se trouve? Ok, très bien, merci. شنو قال لك؟ Chambre 0511. ما غاديش نمشي من هنا حتى يخرجوا ونمشيو. خصهم يشوفوك صوفيا. اصلا المجيه ديالهم انا ما مريحانيش. Va te cacher derrière la voiture. داكوغ، ما غاديش نمشي حتى يخرجوا ويمشيو. لا يغطيك صوفيا. اي اش كديروا هنا؟ ما عندكمش حق تكونوا هنايا. سي سي لي سوان انتونسيف. اسمح لي يا سي الدكتور، هاد السيد صديق ديالي عزيز عليا بزاف، ودي مده وانا كنقلب عليه. مسكين هذا الولد، النهار جا لهنا هو في الكوما، عمر شي واحد جا سول فيه. مسكين كريم ما عنده حد، غير حنا اللي صحابه. والله واش ديت هذاك اللي ضربو بالطوموبيل حتى نسخو نديروها حتى هاك نعضو نردو بياس ديتاشي. مسكين. وي مكان كريم سي ادريس. فين لقيتوه؟ راه في السبيطار ولا ما ماتش. واش كتسنى الكلب؟ جيبوا لي دابا. لا سي ادريس، يقدر عادي يموت لينا في يدينا. جيبوا لي حي ولا ميت، الا ما جبتيش انت اللي غادي نصيفطك الكوما. خويا العزيز كاع ما جاش قدي هادي. انت مكلخ، فوت تمشي تحقر على واحد كتافك كتافو معدي على واحد صغير منك. حتى دابا باقي الحال. اجي لهنا قبل ما تمشي دي معاك هذاك.
Ça ne marche pas. Essayons encore, Igor. Ça ne marche pas. Tu as demandé le corps, on te l'a ramené. Je vous explique. Le corps a besoin de son âme pour que ça marche. On s'en fout de son âme. Tu as dit la reconnaissance rétinienne. Tu as son œil. Alors fais ton travail. Oui, mais les yeux sont le miroir de l'âme. S'il n'y a pas d'âme, ça ne fonctionne pas. Tu te fous de moi ou quoi? Je veux rien savoir. Si vous le permettez, je l'amène dans mon labo et je lui fais un traitement spécial pour qu'il retrouve son âme. À ce moment-là, l'ouverture du disque dur est garantie. عرفت فين كاين اللابوراتوار ديال إيغور؟ ايوا شنو ناوي دير؟ Il est super sécurisé. Difficile d'y accéder. Il te sera impossible de pénétrer dans le laboratoire d'Igor, car il y a un détecteur de mouvement infrarouge. Kenin, les caméras de surveillance qui détectent la chaleur thermique. Il y a du matériel médical, des outils de chirurgie et de médecine. Où le corps d'Yali est lié au serveur, à son ordinateur et au disque dur. Et alors? Je sais pas, Sophia, bark ma عرفتش. Karim? Oui. C'est toi qui manipule le clavier? Oui. ولكن بزز باش كنقيس لي توش. صوفيا خدي بلاصتي. ما كنقدرش نتحكم فيها باقي. Sophia, essaie de désactiver le système de sécurité infrarouge. Et surtout, n'oublie pas les caméras thermiques. Non, ça fonctionne pas. كيدير ليا كود ايروني. واش حنا خيال ولا جنون ولا شنو؟ غيسي وهاد المرة دخلي الكود اللي طلع لك. تنظن حنا جنون. نو والو. احسن ما كاينه عنده هي هذيك اللي فيها القلب تيضرب. تنموت على الموسيقى ديالها من دخلوني للسبيطار هي اللي تنسمع. اتونسيون ليكستونسيون تمشي تتقيسها تطفيها تمشي فيها خلا. الوفي انت ماشي جن، انت ان جيني، tu as trouvé la solution. طلق مني انا عارف راسي من الصغر انتيليجون. صوفيا الطريقة الوحيدة اللي نقدروا ندخلوا بها في اللابوراتوار هي l'élektrocardiogramme. كي غادي دير؟ C'est l'unique faille qu'il y a dans le système de sécurité. إلا قدرت ندخليه نقدر نستوبي كاع le système de sécurité. كريم مالك؟ شتك تمشي وتجي؟ اش وقع ليك؟ كريم فين مشيتي؟ كريم اش وقع؟ كريم فين مشيتي؟ قول لي اش وقع؟ كريم ولا لا طفي كوري ما تمشيش وتخليني بقى فيك هتشارج. ولا لا كريم ما يمكنش. هذا الحماق هذا. قلت لك اسيدي راه خدامين معاهم الجنون. بركة متخربيق.
كاين شي جنون قتل البشر. Maintenant, il faut rester vigilant et retracer le parcours du disque. Tu peux le faire? Bien sûr, il suffit juste d'être connecté. Détachez-le. Maintenant, je peux vous prouver que je peux maîtriser la situation. سفيان ما عرفتش علاش لو سيستيم ما بغاش يدخل. ياك ما درتي موفيز مانيبيولاسيون؟ Non, ما زدت والو من راسي. Mais il y a un truc qui cloche. Tout le système est en train de bugger. كريم اش درتي؟ Bonjour Sophia. Je suis Igor. Je sais où tu te trouves en ce moment, à 13 Brahim Rodani, appartement 4, résidence humaine. Je ne sais ni comment ni pourquoi tu es en possession du disque dur. Et pourquoi tu te trouves dans l'appartement de Karim. Je ne comprends même pas comment celui-ci ou son fantôme a pu voler le disque. Mais je ne vais pas tarder à le savoir. Tes amis Imad et Fouad seront là dans 5, 4, 3, 2, 1. سفيان خدي لو ديسك دور وخرجيه في الساك. غيا ما عندكناش تخافي. انا معاك. الا قرب لك شي واحد ندير بحال في الهونغار. انسه صوفيا معك كوميسير المرابط. خصك تجي معنا الله يخليك. ممكن نعرف علاش؟ حتى الكوميساريو غيتعرفي كل شيء. تفضلي. غتركبي معنا في الطوموبيل ديالنا. عندنا شكايات من عند الجيران تيقولوا بلي انت ديما داخله خارجه من ديك العماره وانت ما ساكناش تما. عندي واحد صاحبتي ساكنه تما. وسبحان الله وبالصدفه صاحبتك سميتها كريم. هادشي عندك ما واضحش. وباش نقربوا اكثر حنا تبعناك ودرنا البحث ديالنا وعرفنا بلي ان هاد كريم كنتي كتقري انت وياه ولي كان جا معكم علاقه ديال الصداقه من الصغر. كاين هادشي ولا لا؟ كريم كان مريض مسكين وكنت كنمشي نعاونو شويه في الدار. مريض نقدروا نقولوا كاع راه في الكوما. والاخطر من هذا الشيء اننا لقيناه في كفو ديال الطوموبيل والتعتق بالخف ومن بعد تخطف في وسط السبيطار وما بقاش بان ليه اثار. ولهذا غير ما غادي تكوني لطيفه ظريفه معنا وغادي تورينا فينا هو كريم ولا راني غادي نهبطك للكاتشو حتى تفكري مزيان وتطلق لسانك. والله سيدي ما عارفه فين كاين لو كور. انا غادي نعاود لك كلشي من الاول وانت حكم براسك. وحتى هذا نظر تكلمي. كريم كان جاي عندي القهوه. نعم سيدي ضروري خاصك تجي معنا اوبليجي سيدي. تسناني انا جاي. زيد قدامي. سي ادريس العماره محظيه. البوليس جاو تما وداو معاهم صوفيا. عاوتاني تفلت عليكم ودراتكم. لا سي ادريس ما ودراتناش. ما كانش يمكننا ندخلوا البوليس معاها. معلوم ما غاديش تدخلوا مع البوليس. ولكن الامور ما كانش خصها توصل لهذا الحد هذا. سي دريس راه كنديرو كثر من جهدنا. سير البركه ما تبكي بحال العيالات. الو وي ايغور. دابا مزيان. تيعجبني بنادم اللي فايق وتعرف مصلحته فين كاينه. نداء الى جميع الوحدات السيفيل. نداء لجميع الوحدات السيفيل متواجده بعين السبع. كلشي توجه للسبعه زنقه المعامل. تسناو الاوامر تما. انت غادي تمشي معنا. علاش؟ اش كاين؟ باش نعرفوا داكشي اللي قلتي واش صح ولا كذوب.
كاين والو. ما خبيت لهم حتى حاجه. غير صبر يا بنتي، هاي فرج الله سبحانه. قلت لهم كل شيء، ما عرفتش اش مازال باغيين عندي. شوف يا بنتي، مادام نيتك حسنه وقلتي لهم كل شيء راه ما غاديش تبقاي هنايا. وحتى حنا بنتي المحامين مخير في الدار البيضاء نجيبوه لك. صافي الحبيبه ديالي، ما تبقايش تبكي، الله يعطيك الرضا. ما تبكيش يا حبيبتي، راه قلبي كيتقطع معاك وما لقيت لك جهد. ولا واه انت اللي خاصك تصبريها زيد لها فيه. صافي حبيبتي، صافي بنيتي. خاصكم تخرجوا. واخا سيدي. تهزوش الهم، ربي غادي يحلها. طلع مقلع كبير هذاك ايغور. مسخوط، خوا لابوراتوار ما خلاش فيه حس بنادم. اش كيحسبك؟ هذوك الناس كيعرفوا اش كيديروا، وهذا راسو مزيان. زايد السيدي جابو كيخلصوا مزيان هاكوك. ما عرفتش كيفاش رد البال للبوليس. شوف ايغور دار خدمته، دابا حنا خصنا نديرو خدمتنا، ندخلوا لدار كريم بلا ما يشوفونا صحاب الحال. بان ليا طالقين عينهم مزيان، ما عياوش. زير معايا، انا غنقول لك كيفاش ندخلوا. قول لي وانا معاك. ما درتي فيها ما يصلح ادريس. هذه هي الاخرى ليك معايا، كاع اللي حرات جمل دكو. اسمح لي يا سيدي، زيدني غير شويه ديال الوقت وغادي نحل المشكل. الوقت خديتيه وضيعتيه، نوبك على راسك، مشيتي فيها ادريس. زيدني غير شويه، غير شويه. ما كنتش كنظن غطلع بيتيت عماتور، هذه ما نقبلهاش منك. هذه خصايل ديال الشميت. اسمح لي يا سيدي، اسمح لي يا سيدي، اسمح لي. Monsieur Driss, écoutez-moi bien. Vous allez faire ce que je vous dirai à la lettre. D'accord, Igor. Le corps, je l'ai amené dans un lieu sûr, chez un copain, dans une clinique. Je suis vraiment coincé. Je joue les prolongations. Faites-moi confiance. Et surtout, laissez-moi faire. Tu as carte blanche. Vas-y. Et si tu me règles ça, tu auras tout ce que tu veux. قلتها لك غادي نلقاو الصاك في البيرو ديال الكوميسير. وصاك التوريجي. فريكس مالك؟ كريم اش وقع لك؟ كريم قول لي اش وقع لك؟ فينك؟ جاوبني. Bienvenue parmi nous, cher ami. Doucement. Tu as vraiment besoin de repos. Et nous, on a vraiment besoin de toi. Maintenant, c'est juste un dernier petit service que tu vas me rendre.